إذا كنت من المتابعين الجدد لقناة وصفة سحرية فأدعوك للاشتراك في القناة بالضغط على الزر الأحمر على اليمين وتفعيل خاصية الإشعار بالضغط على الجرس. ولا تنسوا دعم القناة بلايك ومشاركة روابط الفيديوهات مع أصدقائكم، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكل متابعي قناة وصفة سحرية للوصفات الطبيعية. كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي صحة جيدة. اليوم بإذن الله سأقدم في هذا الفيديو وصفة فعالة للتخلص من السعال أو الكحة والتهاب الحلق وأيضا نزلات البرد أو ما يسمى بالإنفلونزا. مع تغير الجو من جو حار إلى بارد تكثر الإصابة بالإنفلونزا والسعال ومشاكل في الجهاز التنفسي. إذا كنتم تعانون من التهاب الحلق وسعال قوي يكون جاف أو غير جاف، أي بالبلغم أو بدون بلغم، ويكون أكثر في الليل، وتحسون بألم في الرأس وتهيج في الجهاز التنفسي وأنفكم يسيل باستمرار، فهذه الوصفة هي لكم، ستخلصكم من كل هذه المشاكل المرضية في 3 أيام فقط. نعم، في 3 أيام وفقط إذا داومتم عليها. وصفة من المطبخ وبمكونات جد فعالة. هذه الوصفة هي من تجربتي الخاصة، لطالما عانيت من السعال الشديد والمزمن، وخاصة في الليل لا أستطيع النوم بقوة السعال والإنفلونزا. ولكن بعدما استعملت هذه الوصفة نصحتني بها إحدى السيدات جزاها الله خيرا. في الأول استغربت من الوصفة، ولكن بعد استعمالها قد شكرتها كثيرا عليها لأنها أعطتني نتائج، لأن لا أدوية أفادتني ولا أي شيء. في بعض الأحيان كان السعال يستمر حتى مدة 2 شهرين. نعم، مدة 2 شهرين، وأذهب إلى الطبيب وخفت أن تكون أمراض في الجهاز التنفسي على مستوى الرئة، والحمد لله لم يكن شيء من هذا، فقط هو سعال شديد. وهذه الوصفة الطبيعية هي التي أفادتني. أنا أيضا أريد أن أفيدكم بها وأشارككم تجربتي، فربما تنفعكم أنتم أيضا. صراحة هي رائعة ومكوناتها كما قلت مفيدة جدا. إذا مكونات الوصفة كما لاحظتم في الفيديو، نحتاج إلى البرتقال، وسوف نحتاج إلى الزنجبيل الطازج. يمكنكم استعمال الزنجبيل البودرة أو مسحوق الزنجبيل. طبعا أنا سأستعمل هذا الزنجبيل الطازج. أولا سوف نقوم باستخراج عصير البرتقال بعصره في معصرة. إذا نقوم بقطع الليمون، ثم سوف نقوم باستخراج عصيره. يمكنكم استعمال العصارة اليدوية أو العصارة الكهربائية فلا بأس. أنا سأستعمل هذه العصارة الكهربائية. إذا بعدما قمنا باستخراج عصير الليمون، تقريبا تحصل على كأس من عصير الليمون. الآن سوف نضعه في إناء يوضع فوق النار بهذا الشكل، ثم سوف نضيف الزنجبيل. سوف نقوم بتقشير الزنجبيل ثم بشره في هذا العصير. بهذا الشكل. الآن سوف نقوم ببشره في مبشرة تكون رقيقة. وطبعا كما قلت يمكنكم الاستغناء عن، ليس الاستغناء بل تعويضه بالزنجبيل مسحوق، عفوا.
طبعا يمكنكم تعويضه بزنجبيل يكون مسحوق، أي الذي نستعمل في الطبخ. طبعا تقومون ببشر القليل فقط، ليس كثيرا، تقريبا نصف ملعقة صغيرة من الزنجبيل الطازج. والآن سوف نضع هذا المشروب أو هذا الخليط فوق النار تقريبا حتى يسخن جيدا. إذن كما قلنا نضع خليط الزنجبيل مع عصير البرتقال فوق النار حتى يسخن تقريبا 3 دقائق إلى 4 دقائق. المهم أن يكون ساخن جدا. إذن بعد أن سخن عصير البرتقال مع الزنجبيل أصبح كما ترون ساخن جدا. الآن سوف نقوم بتفريغه في كأس. وهذا هو عصير التخلص من السعال والكحة المزمنة والحادة. إذن طريقة الاستعمال لهذا المشروب: تشربون هذه الوصفة وهي ساخنة كما قلت، يجب عليها أن تشرب وهي ساخنة. أعيد، طبعا مثل ما تشربون الشاي. ربما تستغربون من شرب عصير البرتقال وهو ساخن، ولكن صدقوني هو لذيذ جدا وهو فعال في التخلص من الكحة، من كل المشاكل التي عندكم في الجهاز التنفسي. تشربون كما قلت هذا الكأس مرة في الصباح على الريق، والمرة الثانية قبل النوم، أي مرتين في اليوم. المرة الأولى على الريق عندما تستيقظون مباشرة تعدون هذه الوصفة وتشربونها وهي ساخنة، وقبل النوم تشربون مثل هذه الوصفة ومثل هذا القدر قبل النوم مدة 3 أيام، وسوف تندهشون كما لو أنه لم تصابوا بالإنفلونزا أو بالسعال يوما. صدقوني مدة 3 أيام إذا لم يكن أقل، مهما كان نوع السعال لديكم أو الكحة، سعال جاف، سعال بالبلغم أو بدون بلغم، فهذه الوصفة معجزة في شفاء السعال وعلاجه. كما قلت لكم هي تجربتي وقد أفادتني كثيرا، لذلك أنا أتشاركها معكم. وكما أقول دائما ليس كل الوصفات سوف تفيد الجميع، لأن كل شخص وبنيته وحسب جهاز مناعته وعلى حسب استجابته للعلاج. وطبعا يبقى التشخيص ضروري، وإذا استمر السعال أكثر من أسبوع فأنصحكم طبعا بزيارة الطبيب للتشخيص الجيد واتخاذ علاج ومضادات حيوية وما إلى ذلك، مع أنني لا أنصح طبعا بالأدوية الكيماوية. ولكن بإذن الله فهذه الوصفة سوف تفيدكم، لأن كل المكونات هي مضادة للسعال والتهيج في الجهاز التنفسي وغنية بفيتامينات. وتعرفون البرتقال فهو غني بفيتامين سي، وفيتامين سي رائع جدا للبشرة، للجهاز التنفسي، للجسم عامة. إذن كانت هذه هي الوصفة السحرية لليوم. إذا أعجبتكم اضغطوا لايك واعملوا مشاركة للفيديو لإفادة أصدقائكم ومن هم محتاجون لهذه الوصفة، وإلى اللقاء في وصفة أخرى بإذن الله.